السلام متابعين، كيف اخباركم؟ ان شاء الله خير. لا تصوم لا تشتراك ولا تصوم راكان تحت صندوق وصف. خلوكم معي افضل متابعين. وهذا هم ليش راح انزل مقطع كله؟ شوف، حتى لازم يقلعون اليوتيوب. ما راح انزل، بس ما عنده نزل مقطع جديد. نزلنا مقطع جديد. شو اول يوم لازم طلع له هيك. لا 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 لا، ما يشغلها هذه. لازم تطلعونها اليوتيوب، لازم تطلع، لازم تطلعين اليوتيوب. هذه طلع اليوتيوب، هاي الشغلة. واحد هم 2021، 2022 أو 23، بس 2024. حتى نروح كل ننزل مقطع جديد. 2020 ما راح ننزل مقطع جديد. هاي شغلة بس على الكبار، أطفال ما راح أنزل لكم اليوتيوب، ما راح أنزل لكم اليوتيوب. هاي طلعة، هاي شغلة، هاي طلعة، هاي ما راح ننزل مقطع جديد. هاي شغلة الحين خلاص، احنا راح احنا نمسح شفة، نمسح مرة واحدة. هاي جميع الجهازة، جهازة الأول شفة تقطع سني بكيت. هذه لازم نمسح مرة واحدة بس، نمسح هاي مرة واحدة. okay، يلا شوفوا، يلا bye شفا، يلا bye، يلا bye. الحين خلصت شفا جميع، حط لي ما راح انزلكم اليوتيوب كلهم. خلصنا بس خلاص، ما راح ننزل اليوتيوب بعد، ما راح ننزل اليوتيوب بعد، ما راح ننزل اليوتيوب بعد. شوفوا عندك قديمة ثانية. okay، يلا شوفوا على خير. ليش ننزل المقطع؟ احدي شو اسمه ودي صالحة ما راح ننزل مقطع بعد بكرة ما راح ننزل بعد مقطع بعد، بس ما عندي ننزل مقطع جديد. خلاص ما راح ننزل مقطع جديد خلاص، بس خلصنا، بس ما راح ننزل مقطع جديد. هاي ما راح ننزل شو اسمه مقطع. خلينا نمسح. وين نمسح؟ أين؟ وين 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 وين؟ ليش ننزل المقطع؟ هذا ما يمسحون كلهم. هذا بعدين يمسحون بعد أسبوع، بعدين يمسحون، بعدين ما في يمسحون شيء يمكن. بعدين ما صار ما نروح ننزل مقطع جديد، بعدين ما توديك مقطع جديد. okay، يلا شوف، راح تشوفون ما في مقطع جديد، ما راح انزل لكم كلهم، ما راح انزل كلهم، ما راح انزل مقطع جديد. هاي مقطع جديد شاركة مع بعض. هاي يطلع هيك. هاي ما راح انزل لكم اليوتيوب. هاي بعد اسبوعين بعدين طلعوا، بعدين يمسح. شكرا. الشفن ترد قطعة سنة، لكن بكيت. هاي شهر 2، تاريخ 4/2 راح أكون نمسح هاي شفا، نمسحها هاي مرة واحدة بس. لا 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 مامي، لا. شوفون اثنين قنواتين. شوفوا على خير، ما راح انزل مقطع شاركت مع بعض.